ما اظل خشم عالي. صح. وما اقدر اخفى اذا ما يصير خدي رطب وعيونك ببالي. وبس انور رحيل البس طويل الثوب حتى امسح اثار تبقى مرسومه. ولك جنت اكسر قرار الخيرة وامشي وياك. مرات ينهيك المرض، ينهيك المرض، والدواء يجريده بستر وجوه اللي طيبن. اي والله. وجوه اللي طيبن، وانا جرن والما جرن، والله كلهن والله، والله كلهن مني. وانت ولا يهمك، عشنا راح نموت، رضينا ما رضينا، انت متكتر واحنا تقول ردها نصير لك بالبيت اذا شفناك بيدك عورة متعور. ليش بس انا المدمر؟ ايش راح تخسر بالحزن لو جاملتني؟ الهامتني حزني من قصيت شعرك مو بقد حزنك علي من ودعتني.